سلام، صباح الخير، كي دايرين؟ كلشي بخير، صحيحه، لاباس. اليوم عاوتاني في العروبية، وصلنا ل 3 ديال الحمدان، نشرب قهوة ونكمل الطريق ان شاء الله. بقاو معايا حتى الاخر، ندوزو واحد النهار يكون زوين، غادي نصوروا فيه بزاف ديال الحوايج، نعوموا في الواد واخا كاين البرد ان شاء الله. بقاو معايا حتى الاخر، بالي الى اللقاء. مقهى اولا هذه غنبدلوا القهوة، مقهى ولد فلان، ولد فلان. من القاهرة أو من الخرطوم. هذا الرأي العام لبعض الدول المسد للفت الأنظار نحو سد النهضة باعتباره العدو والخطر القادم، هو ما عبر عنه المتحدث باسم النهضة. نتمناو تكون خفيفة كما قلنا لك. bon فيها تدور وسط ذوقوا قهوة كي جات اليوم، شوفوها مع ليلة. نعم، واصل جماعة. طبعا الحمد لله بخير، شكرا. المهم جينا للدار، دابا غادي نهبط للارض ديال حولاكري انا وطالبات، بعد ما دازت واحد الساعة ديال الديماغ نحيدو شوية اللباس وانتم شوفوا الدنيا كي دايرة، هذاك الشيء الصورة ما نقولوش شي حاجة عالمية. يلا بقاو معايا تنشوفوا تحت الارض اش غادي نديرو. bye bye، بسلامه. الراحة والهدوء والسكات، اللي بغى يتصنت لحسابو يجي لهنايا. الدنيا خضراء وزوينه والسما صافية، نهار زوين. شوف على خضوره كي داير، شوف. الله الله الله، اللهم لك الحمد. يلا نمشيو نهبطو تحت. واو الواد كي داير، بلاتي واحد شوية نمشي نضرب شي عومه في الواد، غيكون بارد. الليالي ما عمري ما عدت الليالي، بينما ان شاء الله نمشيو نضربو شي عومه ان شاء الله. دابا مع الشتا جاية، ودابا كنلوحو l'engrais الشجر ديال الباكور. voilà. oui ها هذا دابا هذا شنو هو؟ قلتي شنو هو؟ اش هاد l'engrais شنو؟ هذا سيدي ال NPK. ال NPK فيه l'azote، l'azote، وفيه pentoxyde de phosphore، اييه، وفيه chlorure de potasse. دابا علاش كيليق هادشي كله؟ هذا باش يقويه وغينميها، غينميها باش الشجرة تدفع، كتصح وكتدفع. d'accord OK بالي. يلا هادو هما اللي درنا لهم غير الملحة هذيك المرة ودرت لهم شوية، ها نص كيلو فين جبتو. donc كتعطيهم مقدار ديال نص كيلو صافي. normalement 1 كيلو ولا كيلو. bon كيعطيهم تقريبا نص كيلو ديال l'engrais اللي كيعطي الشجيرات. بعد دابا صبات الشتا donc فارغة، هذه هي الوقيته في اليدي باش كيديروا l'engrais للغرس. ان شاء الله في الصيف يعطي شي غدا تكون زوينة ان شاء الله. الرحمن الرحيم. البابوش كيكون كثير بزاف، وانما مع هاد الليالي مع البرد لاحظت بانه قلال والاغلبيه ديالو مات. باش تعرف بان الارض ما مداوياش وبانه ما كاينش الدواء ولا حتى شي حاجة، كتلقى فيهم هاد البابوش. هذا دليل على ان الارض ما مداوياش. شوف هادي راه ميت هادي. bon نلوحو l'engrais الشجر. voilà درنا l'engrais الباكور، ودابا غادي ندوزو ان شاء الله، غادي نديرو l'engrais الرمان. هذا هو الرمان ان شاء الله الرحمن الرحيم. الدكتور نضال كيلوح l'engrais تا هو الرمان. voilà ومعنا bien sûr لاكي لاكي. الحمد لله سالينا l'engrais ديال الرمان، هو هذا. voilà الحمد لله. دابا غادي ندوزو للزيتون، ها ان شاء الله نساليوه. voilà ساليت من اللوح. ومشينا. دابا غادي نقطعوا الحدود الوهمية. ايوا هوبس، والصحراء مغربية. ايوا والجزائر يعاودوا دماغهم. اي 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 يلا. شو على منظر تقول زربيه فوق الارض. شو على وريدات، واو ماني ديتا. Voilà دابا جينا للواد، غادي نعوم في شهر ديسمبر في الليالي، الحال بارد. بعد ما درت ال gainage مشيت لحنا لانكريت، خدمت في الارض ودرت شوية ديال la respiration. دابا غندير la loi de l'hormèse، غادي ندخل في الماء بارد pour choquer le corps. C'est un anti-inflammatoire. في العود تاخذ des anti-inflammatoires، تدخل في الماء بارد بزاف، اي inflammation عندك ما غادي تبقاش. تبعوني الى الواد. لا واو ترى باردة. واه الله الله. واي اي اي واه بارد. واو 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 واو. عرفتي غادي تقطعوا. واو ها voilà. اوه اي الله الله على عم الله. واو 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 الله يتوع ما تخيناش. ديروا شي غطسه ونمشيو عاوتاني صافي. الله يتهم داك الشر، اقسم لك بالله الماء بارد وانا ما كنحسش بالبروده. اللهم لك الحمد، اللهم لك. واه والله الا لا عوم، عرفتي شنو نقول لك دابا كنحس ب la chaleur، ما كاين لا برد لا والو. لاكي واخا ما جيتيش تعومي معايا ياك، خليتيني نعوم بوحدي انا. الله الله على عوم الله، الله النبي رسول الله. الحمد لله الموتور خدم بعدا. بعد ما شفت الموتور خدم ولله الحمد. المهم دابا غادي نمشي بحالاتي ندخل جديدة ان شاء الله الرحمن الرحيم. نتمنوا الفيديو يعجبكم ديال هذا النهار هذا، ولا عجبكم ما تنساوش ديروا like وتبارطاجيو وتفرقوا وتخليو شي message ان شاء الله الرحمن الرحيم والمقبل ان شاء الله. voilà، سلامه.